ممشى اهل مصر. النهارده هاخدكم معايا في فلوج بسيط كده لممشى اهل مصر للناس اللي ما راحتهوش. هديكوا يعني خلفيه كده هو عامل ازاي وفي ايه بالظبط وايه اللي عامل قلبان ده. انا هوريكم كل حاجه، وهل فعلا هو بقى ب20 جنيه زي ما متداول على السوشيال ميديا، ولا دي اشاعه ولا ايه؟ هنخوض في كل التفاصيل دي. بس قبل ما نبدأ الفيديو تنسيش تعملي لايك للفيديو وسبسكرايب للقناة لو انت اول مرة تشوفي القناة بتاعتي، عشان ان شاء الله بقدم كل حاجات جديدة وفلوجات ووصفات، كل اللي قلبك يتمناه هتلاقيه هنا. نبدأ بقى بسم الله ونبدأ الفيديو بتاعنا. قبل ما ابدا الفيديو عايزه انوه لكم على حاجه. المكان ده سبحان الله شتان ما بين الصبح وما بين بالليل. بالليل بيبقى حاجه تانية وبالصبح بيبقى حاجه تانية، بس الاتنين احلى واجمل من بعض. بالليل بتاع بقى طبعا في الصيف الجو بيبقى جميل جدا، وهوا النيل بقى جاي عليكي وانت ماشيه كده، والناس يعني زحمه جدا جدا. مش عارفه يعني تقريبا مصر كلها كانت في الممشى في اليوم ده او في الايام بتاعه الاجازه، طبعا الاجازه الصيفيه الناس كلها طبعا ما بتقعدش في البيت في الحر ده. فزي ما انتم شايفين كده الناس ماليه المكان. على الرغم من العدد ده الا ان عمال النظافه منتشرين في كل حته. هنتطرق برضو لفكره ان هم خلوا ليه رسوم او لا، وصحه الموضوع ده او عدم صحته. بس نبدأ مع بعض بس الفيديو ووريكم. ده المنظر كان بالليل كده زي ما انتم شايفين، ووريتكم في بداية الفيديو وانا بتكلم وهي التمثال اللي هو في بداية المدخل بتاع الفيديو. كل الحاجات دي شكلها على الحقيقة وعلى طبيعتها حلوة جدا. الكاميرا ظلماها، وخصوصا المكان والجو كمان يعني حلو. وزي ما انتم عارفين طبعا هوا الصيف بيرد الروح، وخصوصا لما تكونوا قاعدين على النيل. كمان في حاجة عملوها جديدة لسه عاملينها تقريبا من فترة قريبة، هي حوار المراكب اللي هي على النيل. هصور معاكم برضو جوه المركب. مركب حاجة كده شيك جدا، غير المراكب النيلية اللي هي اللي كانت منتشرة دي عند عبد المنعم رياض. لا، عاملينها على حاجة شيك كده بترابيزات، اي نعم الرسوم بتاعتها غالية سيكة بس مش قوي يعني هو الفرد ب50، ولو طفلة يعني بنتي الكبيرة اتحسب لها برضو عادي، والولد الوسط الولدين اتحسب لهم ان هم فرد يعني علشان صغيرين. لكن طبعا ما بيبقاش مليها على الاخر زي ما بيبقى معمول في المراكب الشعبية اللي مش لذيذة دي. وبيبقى عبارة عن اسر. المكان اصلا ما بيدخلهوش الا اسر زي ما انتم شايفين كده، كل واحد بولاده ومراته. دي حاجة برضو حلوة جدا في المكان. والمطاعم يعني حاجة على مستوى عالي، والمينيوم تشارج بتاعهم مش غالي قوي، حاجة يعني في المتوسط. مش اللي هو واو. احنا قعدنا على كافيه بس طبعا معرفتش اصور. شربنا حاجة وجبنا حاجات حلوة للولاد وكده، ما دفعناش كتير يعني، في نظير ان احنا قاعدين في مكان على النيل وفيو حلو جدا. وكفاية نسمة الهواء بتاعت النيل اللي جاي علينا، دي حاجة يعني حلوة. بلس بقى طبعا الخدمة حلوة برضو، يعني مش حاجة يعني ان الناس زحمة وكده، لا الخدمة كانت حلوة جدا. تمام. زي ما انتم شايفين انا بحاول اوريكم كده زي الاسوار والديكورات اللي هم عاملينها فيه. للأسف من الزحمة مش عارفة اوضح لكم المكان بالظبط، بس الفيديو اللي في بداية المقدمة بتاعت الفيديو ده مبين كل حاجة. بالنسبة بقى لموضوع الرسوم اللي اتفرضت، للأسف بقى برسوم، بقى ب20 جنيه الفرد. انا شايفة ان 20 جنيه مش حاجة، في سبيل ان هو هيفضل محافظ لي على المكان ده. المكان ده فيه عمالة كتير جدا زي ما قلت لكم من شوية، فيه عمال نظافة في كل حتة. فطبعا الناس دي هتاخد مرتباتها منين؟ وهو هيعرف يصرف صيانة على المكان ده منين؟ الناس للأسف انتوا عارفين يعني المصريين اجدع ناس واحسن ناس وكل حاجة، بس في حاجات كده واقعه مننا، ان احنا مثلا نبقى معلمين ولادنا لما ناكل حاجه ما نرميش القشر بتاعها في الارض. يعني هم عاملين الباسكت ده في كل حته. الناس برضو يعني انا شايفه عمال النظافه يعني تعبانين ومرهقين جدا، ان الناس مش بتمشي بالالتزامات دي. فلازم الكل يبقى عنده الوعي ان هو لازم لو مكان كويس نحافظ عليه كويس، ده واجهه لينا ولكل المصريين يعني. فانا شايفه 20 جنيه مش حاجه.
هو يعني كان المفروض يخليها ببلاش، بس علشان انا عارفة هو ليه حط الرسوم دي، علشان يعرف يخلي المكان بجودته بصياناته والحاجة دي طبعا هتصرف طبعا. فالدولة زي ما انتم شايفين مش حمل حاجة يعني، احنا هنشحت لوحدنا. فبس مش عايزة اتطرق لنقط سياسية علشان ما نقلش المحتوى بتاعي في حتة تانية خالص. الكافيهات جميلة زي ما قلت لكم من شوية، المنيو تشارج مش غالي خالص على الفيو والخدمة والسيرفيس والحاجات دي، حاجة نظيفة وجميلة حقيقي، تجربة حلوة. واي حد ما راحش الممشى اهل مصر يروح هيتبسط جدا، وخصوصا لما بقى ب20 جنيه. يعني روح لوحدك او روحي لوحدك، بس للاسف مش هتدخلوا، لازم عائلات او كابلز. اوكي. وبيبقى في جراج تحت في الاماكن، بس طبعا عشان تبقوا عاملين حسابكم بيبقى على طول الجراجات زحمة. بس هنا ده بقى ركبنا المركب اللي انا قلتلكوا عليها، الفرد ب50، يعني انتي وجوزك وولادك ممكن في حدود 200 مثلا لو انتوا 4 افراد. بس بتقعد نص ساعة في النيل، وبيشغل اغاني حلوة جدا على انتي وذوقك بقى، وفي قهوة وشاي وكابتشينو، كل اللي انتي عايزاه يعني متاح، وترابيزات. لا المركب معمولة بديكور حلو وشيك، وهنشوف دلوقتي ايه اللي هيحصل. تابعوا بقى معايا الفيديو عشان انا رغيت معاكم كتير. انا هفتح صوت الفيديو عشان تسمعوا بنفسكم ايه اللي حصل. هو التصوير ده ممكن توصل عشان يكفي ما تبقاش حاجه، ممكن تقول على السلامه. شوفوا تليفوني. وانا اصلي ايه وهنا بقى بعد ما خلصنا في ممشى اهل مصر، قلنا للولاد يلا عايزين نتغدى، تتغدوا ايه؟ قالوا عايزين يا مامي بازوكا. خلاص متأكدين من الاختيار ده؟ عايزين بازوكا. رحنا على بازوكا، طلبنا بقى الوجبات بتاعتنا وقعدنا بقى كده، لسه هنبدأ ونقول بسم الله، سليم سبقنا بألف انا وشفا. بس وبعد ما اتغدينا طبعا واحنا مروحين، ينفع نروح كده؟ لا طبعا ما ينفعش، لازم نحلي. طلعنا على عصارة حلوة قوي، طلب مش والله مش فاكرة اسم العصارة ايه، بس كانت في طريقنا. ودي كانت نهاية الرحلة بتاعتنا. اشوفكم في فيديو جديد، باي باي.